السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلب الطيبين، شلونكم شخباركم؟ ورجعنا وياكم بفيديو جديد. طبعا اليوم من خلال هذا الفيديو طريقه، طبعا اي واحد راح يسوي هذه الطريقة راح يحصل على رفيق بشكل مجاني، مو بشكل مجاني لكن بشكل سريع وبشكل مضمون. فاي واحد يتابعنا اليوم ان شاء الله اذا سوى هذه الطريقة راح يقدر يحصل على رفيق من الرفقاء الموجودين بعجله الرفقاء. فحتى ما اطول عليكم، اتمنى شكو واحد يشاهدنا يحط لنا لايك للفيديو، يشترك بالقناة، يفعل جرس الاشعارات. وهسه خلينا نروح نشوف العجلة. نعم حبايب قلبي، طبعا مثل ما تشوفون نجي على العجلة اللي هي اليوم نزلت، مثل ما تشوفون بمناسبة عيد الهالوين او هيك شيء. مده الفعالية حبايب قلبي من يوم 4/11 الى 12/12، يعني تقريبا 34 يوم او 32 يوم، يعني اكثر من شهر. شنو فكرة الفعالية؟ مثل ما تشوفون تقدرون تحضرون بشكل مجاني. شو هسه تقولوا لي شلون راح نحصل على رفيق مضمون وبشكل سريع وبشكل مضمون؟ طبعا مثل ما تشوفون حبايب قلبي عندك 10 سحبات ب 10 سحبات ب 500 او 40 شده، والسحبه الاولى كل يوم ينطونكم بسحبه مجانية او سحبه ب10 شدات، بما انه انت تسحب يعني شلون كل يوم واحد ب10 شدات. هذا المطلوب وهذه المهمة اللي راح نشتغل عليها. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، اول شيء بالطريقة تسوونها اللي هو لازم تحضرون. هسه تقولوا لي شنو نحضر؟ لازم تحضرون هذني حتى تزيد الفرصة مالتك بشكل مضمون وتقدر تحصل على رفيق من الرفقاء الموجودين. فهسه راح نشوف شنو وشلون نقدر نحصل على رفيق مضمون من خلال هذه الطريقة. طبعا حبايب قلبي لا تنسون تحطون لايك للفيديو وتشتركون بالقناة. حبايب قلبي مده فعالية قلت لكم 30 يوم، 30 يوم، وتقدر كل يوم تسحب 10 شدات او سحبه مرة واحدة ب10 شدات. مثل ما تشوفون اذا انتم شايفين اللي على اليسرى، اذا سحبت 10 شدات راح ينطونك 20 عمله من هذه العملات اللي هي بالعجله الحظ. 10 سحبات يعطونك 20 عمله، يعني ب10 ايام تجمع 20 عمله. الفقرة الثانية إذا سحبت 20 سحبة، يعني وقلنا احنا الفعالية مدتها 30 يوم، يعني تقدر تسحب 30 مرة ب10 شدات، راح ايش قد تحصل؟ راح يعطونك 50، يعني بعد ما تصير 50 هنا واللي فوق 20، 50 و20 70. نجي على الاسترداد. الاسترداد حتى تسترد رفيق من الرفقاء الموجودين لازم تحتاج 80. هسه تبقى انت تقريبا تجمع 70 وتبقى 10. 10 شلون تجيبها؟ هسه راح اقول لكم. ال10 بما انه انت راح تسحب اكيد راح يعطونك عملات، وشلون انت راح تضمن انه يعطونك عملات؟ طبعا من خلال الحظر. تجي تحضر اللي هو الصندوق، تدوسون على الحظر مجاني، ومثل ما تشوفون يقول لك حصلت على فرصة لزيادة الاحتمالات الفوز من خلال حظر العناصر. تقدر يعني شلون كل ما تحضر انت راح تزيد الفرصة مالتك حتى تحصل على المكافآت الاخرى. طبعا مثل ما تشوفون هنا تقول له اختيار حظر بشدات او حظر مجاني. انا اختار بحظر المجاني حتى اشوفكم. تجون اول شيء تحضرونه اللي هو الصندوق المميز حتى ما يطلع لكم بعد. الفقرة الثانية اللي راح تحضرونه شنو هو؟ اللي هو رفيق المؤقت تحضرونه. هسه الحظر المجاني خلص عندكم، لازم هو ماكو بس تحضرون 2، فحضرنا الصندوق وحضرنا الرفيق المؤقت. هسه بعد شنو؟ اذا سحبت يعني بنسبة كبيرة راح يعطوني يا اما 2 من هذه العملات، يا اما هذه العملات ام الثلاثة، يا اما ام الخمسة. فاحنا حبايب قلبي حتى نطلع طبعا محتاجين 10 فقط، واكيد انتم مجرد ما تسحبون يومي راح تحصلون على 10 عملات في خلال شهر يعني اكيد. فمثل ما تشوفون هنا يقول لي هم انا اقدر اسحب او احضر من هذا الاتجاه، هنا هم انا اقدر احضر من هنا، فنحضر هذا الصندوق ما ينحضر. اذا تريد تحضرون الجنطه تحضرونها حتى تزيد الفرصة على ال5 عملات. وبهذا الشكل مثل ما تشوفون هسه راح اسحب ب5 شدات او عفوا ب10 شدات ونشوف الحظ مالتنا. طبعا بعد ما انتم اختاريتوا الكمية او الاشياء اللي حضرتوها لازم تدوسون تاكيد الحظر المجاني. فخلي اتاكد. مثل ما تشوفون هسه ادوس اختيار الحظر المجاني، ادوس موافق. هسه حبايب قلبي ذنيك اللي حضرتن ما راح يطلع لي. فهسه شنو ادوس؟ ادوس الاول مرة ب10 شدات. طبعا ايضا اكو قسائم تخفيض تقدرون من خلالها تسحبون 10 شدات، 10 فرات. ادوس موافق. يا رب هذا بحظكم يطلع لنا شيء حلو. شوف حبايب قلبي طلع لنا 3 عملات، يعني هسه انا من ال10 عملات احتاج فقط 7 عملات او 6 عملات. اذا كررت هذه المحاولة او اليوم الثاني او باكر، يعني عندي 30 مرة اسحب ب10 شدات اكيد راح يعطوني وهذه العملات. وايضا هذه اللي على اليسار يعطوني ال20 وال50 يصير 70. واجي هنا على الرفيق من الرفقاء واحصل بشكل مضمون وبشكل يعني شوية مطول، صحيح 30 يوم، لكن اهم شيء تقدرون تحصلون على رفيق بشكل مضمون حبايب قلبي. وايضا تقدرون تحصلون على هذا مثل ما تشوفون skin السيارة اذا انتم جمعتوا، لكن تحتاجون تقريبا 1000 شده او اكثر من 1000 شده، فما انصحكم انتم تصرفون اكثر من 1000 شده بالنسبة للجماعة اللي ما عندهم شدات. فهذه الطريقة حبايب قلبي مضمونه 100%، راح تخليك تحصل على رفيق. وممكن عادي ممكن حبايب قلبي ب10 شدات بدون ما تجمع انت العملات تقدر تحصل على رفيق مضمون من خلال السحبه ب10 شدات. وهواي من المتابعين طبعا قدروا يحصلون على شدات او عفوا على رفيق ب10 شدات. طبعا انتم تتذكرون الطريقة اللي نشرتها لما نزلت الرفقاء القط والكلب ب10 شدات وقدرنا نحصل الحمد لله. وحاليا انا مثل ما تشوفون قدرت عندي القطة مقتنياتي، قدرت اجمعه او احصل عليه من خلال عجله الرفقاء القديمة ب10 شدات. فحبايب قلبي هذه الطريقة مضمونه كلش. شلون ملخص سريع عن الطريقة؟ انه انت يومية لمدة 30 يوم تسحب ب10 شدات، يعني 30 في 10 تقريبا 300 شده تحتاج حتى تحصل على رفيق بشكل مجاني او عفوا بشكل مضمون وطريقه مضمونه من خلال جمع العملات داخل هذه العجلة. تعتمد على هذني اللي على اليمين او عفوا على اليسار، وبهذا الشكل راح تقدر تحصل على رفيق مضمون. حبايب قلبي الى هنا وصلنا الى نهاية الفيديو، اتمنى ان اعجابكم، لا تنسون دعمكم بال like والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الاشعارات ليصلكم كل ما هو جديد.